السلام عليكم. اليوم بدنا نبدأ بموضوع جديد واللي هو جل and magma. بدنا نحكي عن يعني one of the semi-solid preparation اللي هو الجل. طيب هلا بدنا نعرف شو هو الجل، يعني نعرف شو هو الجل ونشوف شو الأنواع تبعته. هلا الجل as a definition according to the United States Pharmacopoeia هو semi-solid preparation being either suspension of small inorganic particles or large organic molecules interpreted with the liquid أو with the water. فمعناته هو يعني هو semi solid preparation يا اما بكون الجيلينج ايجنت او الجيلنت او الماده اللي بتكون الجل، يا اما هي inorganic small molecules small inorganic particles او انه هي large organic molecules. وهدول الانورجانيك او الاورجانيك هم بصير لهم interpreted with the liquid، يعني انه بيصير نوع من انواع التشابك بينها وبين الليكويد اللي موجود. طيب فالانورجانيك بارتيكلز يعني الاول نوعيه الانورجانيك بارتيكلز زي البنتونايت form a three-dimensional house of card structure throughout the gel. يعني الانورجانيك بارتيكلز هاي لما تصير لها interpretation with the water they form certain structure، وهذا structure بسموه حسب الشكل اللي بتكون. يعني البنتونايت مثلا بكون عندي 3 dimensional او هاوس اوف كارد ستراكشر في الجل اللي بتكون. وبيعتبروا الانورجانيك بارتيكلز او الجل اللي بتكون من الانورجانيك بارتيكلز بيعتبروه تو فيز سيستم. الانورجانيك بارتيكلز 1 فيز والكونتينوس فيز اللي هو الليكويد فيز ثاني. فبيعتبروا الانورجانيك هو تو فيز سيستم. The gel mass consists of floccules of small, distinct particles frequently called magma or milk. يعني الجل ماس اللي بتكون من floccules من small distinct particles، يعني من particles صغيرة كتير على الكولويدال ليفل، و بسموها مرات بسموها ماجما اور ميل. هلا الجل and magma are considered colloidal dispersion since they each contain particles of colloidal dimension. يعني هذه الانورجانيك particles السايز تبعها in colloidal dimension in nanometer particle size، يعني النانوميتر particle size، فهي صغيره كتير يا دوب تنشاف في الالكترون مايكروسكوب. هلا النوع الثاني اللي هو اللارج اورجانيك مولكيولز. اللارج اورجانيك مولكيول exist in solution as randomly coiled flexible chain. These are either natural product or synthetic polymers which tend to entangle with each other because of their random motion. The macromolecules are distributed throughout the liquid in such a way that no apparent boundary exists between them. هلا يعني هون بحكي لك large organic molecules exist in solution as randomly coiled flexible chain. These are either natural أو synthetic. يعني حكينا على الانورجانيك، هو الانورجانيك هي small particles in nanometer size، وهدول بيشكلوا اشكال معينه بالليكويد، واللي بسموه الشكل حسب او بسموا الجل حسب الشكل اللي بتكون، يا اما 3 dimensional structure او house of card structure او hexagonal structure، ومرات بيكون بسموه chicken wire structure لانه بيشبه قفص الدجاج، او مرات بسموه laminar structure. فهذه الميكانيزم اوف اكشن لهدول المواد as a chilling agent اللي هم الانورجانيك. في الناحيه الثانيه الاورجانيك جيلينج ايجنت هم هاي موليكولار ويت لونج تشين، ولما نحطهم في الليكويد وبالمي
فبصير في عندي random motion، بصيروا random motion يتحركوا بشكل عشوائي، وهاي الحركة بتخليهم يتشابكوا بين بعض، وبيكونوا عندي الجل بهاي الطريقة. فهي random motion and the entanglement between each other they form a gel. In this case no boundary exists between the water وبتوين هاي الأورجانيك molecules، فبسموهم one phase system. In this case they name بيعتبروهم one phase system. يعني وهذه الاورجانيك مولكيولز ممكن تكون اكثر من ماده، يا اما هي ناتشرال ماتيريال او سينثيتيك ماتيريال، ورايحين نجيهم لقدام ان شاء الله. طيب هلا هاي الصورة يعني بتوضح لي الجل الموجود في الأسواق، يعني الديفرنت جل الموجود في السوق. يعني احنا بنلاحظ يعني بدنا نربط يعني استعمالاتهم. هلا له استعمالات جل كثير في الكوزموتكس، مثلا شامبو، مثلا هير جل، الهير جل مثلا. عندي للسكن، للفيس مثلا، كثير اشياء يستعمل في الاكس راي اكزامينيشن. يستعمل كثير في as oral gel، يعني some active ingredients formulated in a form of gel to be applied on the mouth. ممكن يكون عندي eye gel، ممكن يكون عندي nasal gel، وممكن يكون to be applied externally on the skin large area on the skin، زي الفولتارين ايمال جل او اي شيء ثاني مشابه له. فالجل له استعمالات كثيره according ل different characteristics of these preparations. هلا لو اجينا اليوزز اوف ذا جل، لو اجينا نختصر نحكي عن اليوزز اوف ذا جل، هي to prepare capsule shell from gelatin. يعني أول chilling agent يعني هو جيلاتين. الجيلاتين هي مادة مأخوذة، نعرف إنه two types of جيلاتين، في عندي جيلاتين A type A و type B، ومأخوذين من either from the collective tissues of animals اللي هم جلود الحيوانات or the bones يعني إما من الجلود أو من العظام. إذا أخذوهم من الجلود الحيوانات فبنقعوهم بالكلاين لمدة أسبوع، بعدين بيعملوا لهم بروسيسنج، يعني واشنج وبيوريفيكيشن ليطلعوا منهم الجيلاتين اللي هو تايب بي. وتايب اي اللي هو مأخوذ من العظام الحيوانات بيعملوا له سوكينج بأسيد، وبعدين لمدة أسبوع، وبيعملوا له بعدين البروسيسنج والكلاريفيكيشن والبيوريفيكيشن، وبيستعملوه لسيرتن، يمكن بيستعملوه للهارد جيلاتين كابسولز. فهذا الجيلاتين له استعمالات كثيره، سواء بالفود اندستري وفي الفارماسيوتيكال اندستري. هلا طبعا في بلادنا انه بقول لك الجيلاتين لازم يكون السورس، عشان هيك بقول لك السورس اوف جيلاتين يكون مش بورك، يعني مش مأخوذ من الخنازير. هلا فبطلبوا certificate of analysis يبين انه السورس تبع الجيلاتين من وين جاي. هلا طبعا في بلدان ثانيه زي الهنود وكذا، هم لا بدهم مش animal source at all، يعني ما بدهم اي نوع من الانيمال، يعني source of جيلاتين مش مأخوذ من الانيمالز. ففي شركه هاي الكابسوجيل، اكبر شركه في العالم بتعمل يعني بتتعامل بالجيلاتين والكبسولات، عامله جيلاتين او كابسولز من جيلاتين نباتي، فهو يستعمل زي ما قلنا يعني في الكابسول شيلز، وحكينا من وين مأخوذ. Second, for topical drug applied directly to the skin، يعني كثير من المستحضرات اللي هي topical preparation، وخاصة الأشياء اللي بتتحط على الوجه. يعني إذا بنحكي عن acne preparation، الأكني preparation بتكون البيز تبعها جل، لأنه
يعني الجل هو كلير فما ببين when you apply to the على الفيس، لما ينحط على الفيس ما ببين. فممكن انه يعني direct to the skin especially on the face. وهلا في on large skin area مثلا المسل relaxants، فبده الواحد يدهن ظهره كتفه ركبته، فيعني هو water based، فما بكون more acceptable by patient من الكريم او من الاوينتمنت او من other topical preparations. ثلاثة هاي مهمة تو ميوكس ممبرين، يعني وين في ميوكس في هاي الاريا وبدنا نعطي دواء فبنحطه على شكل جل. يعني مثلا في عندي نيزل جل في ميوكس في النيزل كافيتي. في الاي جل مثلا في منطقة الاي. في الماوث جل. And where there's mucus, it's easy to apply these preparations، لأنه إلها تعمل شغلتين، يعني إلها two advantages. أول شيء هي clear، مثلا to be applied على العين، ما بتزغول العين، وهي clear، فسهل إنه الواحد يحطها بالنهار ويمشي عادي. بينما الاوينتمنت لا، ما صعب، فهو بحطوها just at night or before bedtime. طبعا nasal cavity نفس القصة، يعني to be applied in nasal cavity يكون more acceptable. بالإضافة إنه الجل بصير له interpretation with the mucus، وبقعد فترة أطول على الميوكس لاير، ولما بقعد فترة أطول بزيد فرصة الامتصاص. فبسموها هاي رايحين نجيها بنهاية هذا الشابتر بايو ادهيسيف، يعني له خاصية البايو ادهيجن، يعني انه بلزق على المنطقة اللي فيها ميوكس، وبقعد لفترة أطول، فبزيد فترة التريتمنت أو التريتمنت في هيك حالة بيكون أفضل. طبعا كمان قلنا للآي. هلا for long acting forms of a drug for long acting form of drugs injected intramuscular or implemented in the body. يعني for long acting forms of a drug injected intramuscular or implemented في الجسم. هذا هو يعني من اللي بتحكي عن drug delivery system. يعني انه certain matrix، هو بيحكوا matrix، انه matrix معمول من certain polymers اللي هي مصدرها جل، وهذا الجل ممكن يكون high molecular weight وله viscosity عالية، و depends on the release rate بتختار البوليمر المناسب وبتعمل له injection أو بتعمل له implementation تحت الجلد، وبقعد to release الactive ingredients for long period of time، ممكن يقعد لمدة 6 شهور، فممكن يستعمل لهيك شغلات. 6 gelling agent are useful as a binder in tablet granulation. يعني كمان الجيلينج ايجنت بيستعملوه كثير as a binder in tablet formulation. احنا بنعرف انه to formulate a tablets يكون عندك powders and you need to mix dry mixing first، وبعدين تعمل granulation، وبعدين تعمل drying وتكمل الشغل. هلا الجرانيوليشن يعني انت بدك تحط ماده تعجن فيها، وهي الماده انه بيستعملوا الجيلاتين مع مي في certain concentration في الجيلاتين، بيعمل على انه يمسك الباودرز توجذر، يعني بيعمل بايندر بيلزقهم مع بعض. فبيستعملوه كثير الجيلاتين لانه هو انرت ويعني افيلبل ومواصفاته معقوله لهيك شغله. فهو بالفعل يستعمل كثير useful as a binder in tablet granulation. طبعا بعدين بيطيروا المي وبترك، يعني لما يعملوا يعجنوها او يعملوا جرانيوليشن باستعمال الجيلاتين، بعدين بيعملوا دراينج. لما يعملوا دراينج evaporate الووتر وبتركوا، بصفي الجيلاتين يمسك الديفرنت الجرانيولز مع بعض ومنعهم انه يصير عندي سيبريشن في
الستبس اللي بعديها. طيب يستعمل as thickener in oral liquid and in oral liquid، يعني بيستعملوه thickener in oral liquid، يعني إذا بدك تزيد الفسكوسيتي تبع أي مستحضر يؤخذ the liquid form، فممكن تستعمل الجيلاتين to increase its viscosity تبعته. وممكن كمان يستعمل as suppository base، ممكن يستعمل as suppository base، يعني هذول نقطتين منفصلين، يعني as thickener in oral liquid preparation or as suppository base بإضافة مواد ثانية. طبعا آخر نقطة اللي هي in cosmetics in wide variety of products. In cosmetics in wide variety of products such as shampoo, fragrance, skin and hair preparation. in cosmetics بيستعملوه كتير، له استعمالات، وأي مستحضر بالسوق ممكن يدخل فيه الجيلاتين. طيب هلا نحكي عن ال classification of the gel. يعني classification of the gel. The classification of the gel is depends on some characteristics of either one phase or two phase system. يمكن انه بيعتمد يعني to classify them انه نقول والله هو في عندي gel one phase system او عندي او عندي gel two phase system. two phase system اللي هو inorganic gel، والون فيس سيستم اللي هو الاورجانيك جيل، وممكن نسميهم اورجانيك جيل وممكن نسميهم ان اورجانيك جيل. اورجانيك جيل انه هو السورس اوف ذا جيلينج ايجنت comes from organic جيلينج فورمر او بوليمرز، او الان اورجانيك هو المصدر تبعه ان اورجانيك ماتيريال. وممكن النيتشر اوف ذا سولفنت، النيتشر اوف ذا سولفنت يعني اذا كان السولفنت او الليكويد او الفيهيكل كان ووتر فبنسميه هيدروجيل، بنسميه ايش؟ هيدروجيل. اذا كان aqueous base فالنيتشر اوف ذا سولفنت such as hydrogel اذا كان aqueous base، او ممكن نسميه oily gel اذا كان الليكويد اللي انا بدي استعمله هو اويل، ودي عاده نوع واحد من الجيلينج ايجنت which gel the oil. gel the oil رايحين نجيه بالبلاستي بيز، فيعني بنسميه حسب السولفنت او حسب الفيهيكل، يعني ممكن نسميه هيدروجيل او اويل جيل، او ممكن يكون بودي بيبتايد او بودي بيبتايدز زي الجيلاتين. كما قلنا الجيلاتين اللي هو مأخوذ من collective tissues او من bones of animal، فبنسميهم هذول بودي بيبتايدز. بعدين ممكن انه في اشياء بنسميها هون solid gel، بنسميه zero gel. solid gel with low solvent concentration are known as zero gel. يعني اذا عندي هذه الجيلينج ايجنت ماده صلبه، ممكن انه تكون ماده صلبه احنا نعملها صلبه for stability purposes، يعني نعمل evaporation للسولفنت من الجل ماتريكس ونترك الجل ماتريكس as a solid، فبنسميها في هيك حاله زيرو جل. فمعناته نرجع بنقول منه ممكن to classify the gel one phase system or two phase system، ممكن نقول له organic gel او inorganic gel، ممكن نسميه هيدروجيل او اويل جل، ممكن نسميه بولي بيبتايد اذا كان هو جيلاتين، وممكن نسميه زيرو جل اذا كان الجل في شكل على شكل ماده صلبه. الزيرو جل زي ما حكينا هو زيرو جل لازم نعرفها هاي. زيرو جل نعرف الديفينيشن ايش يعني. زيرو جل are often produces by evaporation of the solvent leaving the gel framework behind. They can be retained to gel state by introduction of an agent that on imbibitation swells the gel matrix. يعني هو زيرو جل بنحضره by evaporation of the solvent، ولكن لما نيجي بدنا نستعمله ممكن نعمل له soaking، نحطه بالمي، بنحطه يا مي بارده او مي سخنه، وبعدين بصير له بمتص المي وبصير له سويلينج وبرجع الجل ماتريكس زي ما كان. وكثير انواع من هاي الجيلينج ايجنت موجوده على شكل زيرو جل، زي الدراي جيلاتين.
دراي جيلاتين اللي بنستعمله بالفود، يعني بالجيلو اللي بنستعمل بيكون دراي بس احنا بنحطه بمي سخنة لفترة وبعدين نحضره بإضافة مي باردة، فهو هذا بسموه دراي جيلاتين. أو في تلاقي كانث ريبون بأشكاله، أو الأكاشيا تيرز بسموها أكاشيا تيرز، أو كل دراي سيليولوز والبوليسترين. دراي سيليولوز والبوليسترين هذول كلياتهم أمثلة على الزيرو جيل. فبدنا نعرف شو هو الزيرو جيل وشو ليش بيعملوه، يعني بيعملوه عشان stability purposes. طيب chilling agent for pharmaceutical and cosmetic use، يعني أي chilling agent أو chillant للاستعمال الطبي أو الكوزموتكس لازم يكون inert وsafe ونون reactive with other formulation components. طبعا يعني الأولى والثالثة it's the same. inert يعني non reactive with other formulation component، ولازم يكون safe طبعا. هلا ال incompatibility in gel is occurred by combination of cationic drug أو preservative أو surfactant with anionic gel format. يعني إذا بصير عندي incompatibility تضاد في بعض المستحضرات، إنه هو ناتج عن وجود أو خلطة بين كاتايونيك يعني شيء حامل شحنة موجبة من الدواء أو preservatives، ومع الانايونيك شو بسموها جيل فورمر أو الجيلينج ايجنت. فبده يكون الواحد محتاط بين الخلطات هاي، يعني انايونيك كاتايونيك اشياء زي هيك. فاذا صار عندي هيك بصير عندي inactivation، يعني بتخرب الشغله، or precipitation بصير عندي ترسب في الجل المستعمل. طيب the gel should exhibit، هون بقول لك يعني مواصفات الجل، ان الجل should exhibit little viscosity change under the temperature variation of the normal use and storage. يعني الجل بعد ما تحضره مش لازم يتغير كتير، يتأثر بدرجات الحرارة، يعني مش لازم يتأثر كتير بدرجات الحرارة. فالفيسكوسيتي لازم تضلها ثابتة بتغير بسيط جدا مع تغير الحرارة. لازم نفكر بالcost consideration. Cost consideration is very important in all pharmaceutical preparation if you are producing as a mass production. فإذا الكوست تبعها عالي مش رايح تبيع، فالكوست مهم. ف you need to think about the cost. طبعا cost related to the chilling agent used in this regard. هلا بدك تفكر كتير بالميكروبيال contamination. الجل فيه مي، most of them الجل بيكون فيه مي، والمي هي source of contamination. So you need to think about the شو بسموها preservatives, suitable preservative to be used to control ولا to prevent or to maintain the microbial growth within minimum أو minimal concentration. طيب الجل لازم كمان the gel characteristics should match with the intended use، يعني لازم viscosity to match with the intended use. يعني مثلا where to be applied، على the skin، على الeye، على النازل، على المouth. The gel characteristics should match the intended use. Topical gel, ophthalmic gel must be sterile. طبعا anything to be applied to the eye should be sterile, and the preparation of sterile product إلى خواص معينة عشان تعطي يعني تكون sterile. هلا in general بقول لك consumer tend to prefer gel products with high optical clarity، يعني الناس بتفضل جل يكون الكلاريتي تبعته عالية جدا وما يكون تربد ويكون شكله جميل زي ما بقولوا. So our aim at the end of the preparation is to produce stable gel و elegant gel و economical gel. يعني هدول كتير مهمين، انه stable و elegant و economical gel عشان تقدر
إنك تبيعه للسوق. يمكن نحكي عن هدول الأربع تيرمز ونوقف عند هاي السلايد. يعني رايح يمر معنا شيء بسموه سينيريسيس وسويلينج وإمبايبتيشنز. إيش يعني سينيريسيس؟ سينيريسيس when a gel is stand for some time it often shrinks and some of the water will pressed out. Syneresis become more obvious as the concentration of the polymer decrease. It occurs in organic and inorganic gel. يعني ايش سينيرسيس؟ سينيرسيس يعني اذا انت حضرت جل وتركته لفتره في المستودع في المخزن، الجل فريم ورك بصير له شرينكينج، بكش شوي، والمي الزايد بيطلع من الماس تبع الجل، بيطلع من الماس. هاي بيقولوا لها سينرسيس، تعتبر من instability in the gel، instability in the gel، ومرة وبتصير بالاورجانيك والانورجانيك جيلينج ايجنت، وبتكون ناتجة عن انه الكونسنتريشن اللي انت حاططها مش كفاية to hold all the water، فالمي الزايدة بتطلع. فهي when the gel stand for some time it's often بشكل عام بصير لها shrinking، بتتكش شوي and some of the water pressed up تطلع. Syneresis become more obvious، تكون ظاهرة كتير واضحة as concentration of the polymer بقل. It occurs in organic and inorganic gel. هلا swelling انتفاخ. ايش يعني swelling؟ يعني taking up water by the gel and increase the volume of the gel. Solvent penetrate the gel matrix so that gel interaction are replaced by gel solvent interaction. يعني هو swelling it will absorb water and increase in the volume. Absorb water and increase in the volume. الترم الثالث اللي هو impactations، هي it's the same as in swelling however without increasing in the volume. يعني taking up water by the gel without increasing in the volume. without increasing in the volume. هلا inorganic particles are capable of gelling a vehicle by the formation of a specific structure in the medium. زي ما قلنا inorganic يعني mechanism of gelling the liquid، هو بيعمل gelling the liquid by formation of structure in the medium، وهذا structure الشكل تبعه depends on the type of the inorganic medium. يعني بقول لك الكليز مثل البنتونايت or الكوالين possess laminar structure that can be extensively hydrated. يعني البنتولين والبنتونايت والكوالين بيعمل شكل بسموه laminar structure، وهذا يعني بيجمع عليه كميات مي كثيره، عشان هيك بيعمل عندي شو بسموه، بيعمل عندي الجل. The flat structure of bentonite particles are negatively charged at the face and positively charged at the edge. The attraction forces between the face and the edge create a three-dimensional network of particles throughout the liquid which impurize the solvent. هو بقول لك البنتونايت هو يعني particles بيعمل flat structure، وهو negatively charged على السطح، يكون حامل شحنه ماينس، وعلى على الاطراف يكون حامل شحنه زائده، فبيقلبوا على بعض وبشكلوا عندي 3 dimensional structure. طيب بدي اوقف عند هون، والمره الجايه بنكمل نكمل الدرس. يعطيكم العافيه.